نظر. شو مراد؟ بتعرفي شغلة؟ ونحن صغار طاهر كان يحب يستفزنا، كان يقلنا انتو مو اخواتنا، بس مرة لقيناكم بالشارع. طبعا نحن كنا نبكي بحرقة قلب. وبعدين لما كبرنا انا وفاتح اعترفنا لبعضنا، بس ما اعترفنا لهم إلهم. ايه، نحن ما كنا عم نبكي لأنه لقونا بالطريق، كنا عم نبكي لأنه ما لنا أخواته لأخي طاهر. مرة طاهر ركب راسه وعند وإلا بده يلتحق بمدرسة الشرطة، وكان المفروض يعمل فحوصات مدرسة الشرطة قبل، بس أنا ما بدي إياه يروح طبعا. لك لو تشوفي شو عملت، ضليت أدعي كل يوم يا الله ما تنجحوا لأخي طاهر بالفحص، يا الله ما تنجحوا بفحص القبول. بس هو غير رأيه بعدين. كنت غار منه أحيانا. أنا شعري كان مجعد وهو شعراته كانوا ناعمين كتير، وقتها كانوا مجعدين أكتر من هلا. كنت حط فردة جرابات براسي طول الليل مشان الصبح لاقيهم سبلين مثل شعراته. بتعرفي عقل الأولاد؟ ما بعرف ليش اتصلت فيكي بنص الليل وجبتك بهالوقت لهون، بس مشان أحكي لك هالحكي. إيه بس لازم أحكي، لأنه إذا ما حكيت ساعتها رح أبكي. ايه بس انت عم تبكي. وعديني ما تقولي لحدا. بوعدك ما بقول.